يا شباب الإسلام، يجب أن نحارب الأهواء والتحزبات التي لا نجني منها إلا الشر والضياع والذل والهوان. يجب أن تدركوا أيها الشباب أن العزة كل العزة والسعادة كل السعادة في الدنيا والآخرة لم تضمن إلا لمن يرفع رأسا بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم ويعتز بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا ساد في أوساط الشباب قال الله قال رسول الله وتطأطئ الرؤوس سمعا وطاعة لذلك، فإن ذلك نكون قد سلكنا الطريق الصحيح إلى السيادة والعزة في الدنيا وإلى النجاة